يا جماعة الخير، اليوم جايب لكم مطعم بخاري أصنفه من أفضل المطاعم اللي تقدم بخاري. لذيذ وعندهم هالصلصة الحارة الجبارة، بس تجربونها راح تدمنونها. صوصهم مميز صراحة، كل أكلهم لذيذ. الرز والدجاج والصوصات ودك كل يوم تاكل منهم، ودجاجهم محلي من إنتاج، والبخاري بخاري على أصوله، يعني شيء ما يتهور. وعندهم هالفتة اللي مستحيل ما تجربها مرتين وثلاث. إذا ما تسحرت بخاري حارة ما تسحر. اسمع البوري.